بنات، شلونكم؟ مساء الخير. أني اليوم وياكم أمان ستارت. اليوم راح أحضر لكم خلية النحل، بس يعني بالجبنة حسوي وبالبوتيتا السلق. هنا عندي البوتيتا السلق، حضرتها جاهزة، سلقتها وخلت وحمستها ويا البصل وحيل مردتها، يعني بحيث ما تبين يعني حيل بوتيتا، وخليت لها بهارات وملح والعجينة. وهنا أنا عجينة عندي جاهزة مختمرة وصايرة، بس أشنقهم صغار على شكل صغار وأسويهم أسويها وأرجع لكم. هنا طريقة العجينة، مي دافي خليته بقلاص وخمرة لين ما فعلت عندي، وحليب وشوية رشة ملح وشكر وبيكنج باودر وفانيلا، خليتهم على الطحين وبعدين عجنتهم. وبالأخير يلا دهنت إيدي، يعني ما خليت أي دهن. اللي صاحب يعني عنده معدة توجعه وهاي، يعني أنصحهم ما يخلون أي زيت ولا دهن. أنا أحب أسويها بدون زيت، صحية. أكمل وأرجع لكم.